اهلا وسهلا بيكم في كورس ال HTML من الالف للياء، وده هنتعلم فيه كل حاجة عن لغة ال HTML from A to Z. مش هتحتاج ان انت يبقى عندك خبرات سابقة في البرمجة، لكن هنبتدي مع بعض واحدة واحدة لحد ما نوصل للتارجت بتاعنا. بالنسبة ل HTML الكورس بتاعنا ده هنتعلم فيه ايه؟ هنتعلم ازاي نعمل صفحة انترنت كاملة مرتبة ومنظمة ومنسقة. لكن اللي احنا مش هنتعلمه في الكورس ده هو ان احنا مش هنتعلم نعمل ستايلز او نغير الشكل بتاع الكومبوننتس بتاعت الصفحة، زي مثلا زي ما احنا شايفين العنوان، الباراجراف لونه ايه والكلام ده كله، لانه ده هيحتاج مننا خلفية عن السي اس اس او الكاسكيد ستايل شيت، وده كورس مختلف ممكن ناخده بعد ما نخلص ال HTML او واحنا شغالين في ال HTML. ممكن ناخد كورس ال CSS معانا في نفس الوقت. كمان مش هنتعلم ازاي نعمل انيميشن في الصفحة، يعني الانيميشن دي برضو بتبقى محتاجة خلفية عن ال CSS، وفي نفس الوقت ممكن نحتاج كمان لغة الجافا سكريبت برضو نتعلمها عشان نقدر نعمل انيميشن في صفحة ال HTML بتاعتنا. مش هنتعلم في الكورس ده ان احنا نعمل ابليكيشنز كبيرة زي الاونلاين جيمز، دي الاساس بتاعها لازم يبقى فيه لغة برمجة تانية مع ال HTML عشان نقدر نعمل ابليكيشنز، وغالبا بتكون الجافا سكريبت. هنبتدي النهاردة في المحاضرة رقم 0. ليه 0؟ لان احنا هنعرف خلفية عن ال HTML، وهنعرف بس التولز اللي احنا هنستخدمها خلال الكورس ده عشان نقدر نخلصه بسهولة وببساطة شديدة. اولا هي ال HTML عبارة عن ايه؟ هي عبارة عن العمود الفقري او الباك بون بتاع الانترنت. مفيش صفحة انترنت مش هتلاقي فيها HTML، هي الاساس بتاعت كل الصفحات. طيب لكن اي واحد يسأل يقول لي طب كلمة HTML معناها ايه؟ هي الحقيقة كلمة HTML هي اختصار، مش كلمة على بعضها، هي اختصار لجملة أو 4 كلمات: Hypertext Markup Language. Language احنا عارفين معنى language يعني لغة، لكن يعني ايه Hypertext ويعني ايه Markup؟ اوكي، كلمة هايبر عامة، هايبر يعني كتير وتكست يعني نص، فكلمة Hypertext معناها نص كتير أو كلام كتير. لكن بالنسبة للإنترنت مش مجرد كلام كتير، احنا لما نيجي نبص على صفحة انترنت بنلاقي انه هي مليانة كلام كتير، لكن منظم، انه في بعض الداتا او المعلومات او الكلام شايلينه في صفحات تانية، لكن حاطين لينك عشان اقدر اوصل للصفحة التانية دي. يعني زي مثلا لو احنا شفنا قدامنا صفحة ويكيبيديا اللي بتتكلم عن ال HTML، هنلاقي هنا مثلا بيقول لك هو مارك اب لانجويج. لما تقف عليها بيقول لك دي ايه، وكاسكيد ستايل شيت. لو دوسنا على كاسكيد ستايل شيت اللي احنا لسه قايلين عليها، فبيدخلنا لصفحة تانية بتتكلم عن الموضوع اللي ليه الهايبر لينك ده. يبقى نقدر نقول انه كلمة هايبر تكست معناها انه نصوص كتير لكن متشعبة او مرتبطة بلينكات. اما بالنسبة للمارك اب، كلمة مارك اب دي يعني احنا زي ما احنا شايفين الكود بتاع صفحة ال HTML بتاعتنا، بنلاقي فيه تاجز او ماركس او علامات او ممكن نقول عليها اي اسم، لكن هي الحقيقة تاجز او ماركس. بنقدر نعرف البراوزر بتاعنا او متصفح الانترنت ازاي الصفحة بتترتب، ازاي بتبقى مرتبة، عشان كده بنقول مارك اب. مارك اب يعني تعليم او علامات. يبقى باختصار كلمة هايبر تكست مارك اب لانجوج معناها اللغة اللي بتقول او بتعلن او بتعلم تنظيم النصوص المتشعبة اللي مربوطة ببعض بلينكس او روابط. طيب هل معنى كلمة تقسيم اللي احنا عمالين نقولها يعني الشكل بتاع الصفحة؟ الحقيقة لا،
تقسيم معناها التنظيم او ترتيب فقط لا غير. اما الشكل بتاع الصفحة، الخط شكلها حجمه قد ايه، ده لونه ايه، ده بيتعمل بالكاسكيد ستايل شيت او السي اس اس. الادوات اللي احنا هنستخدمها في الكورس بتاعنا، اهم حاجة احنا لازم نبقى عارفين ان ال HTML هي interpreted language او لغة مترجمة، فلازم مترجم. المترجم بتاع ال HTML هو الويب براوزر. الويب براوزر بيقرا الكود اللي احنا كاتبينه ويعرض الصفحة بناء عليه. انواع اللغات البرمجة المختلفة ما بين interpreted language و compiled language دي ممكن نشوف الفيديو الخاص بيها، لكن مهم نعرف انه ال HTML هي interpreted language او لغة مفسرة، فبتحتاج لبراوزر عشان يعرضها. البراوزرز او المتصفحات المتاحة ان احنا نستخدمها، اشهرهم طبعا جوجل كروم حاليا يعني، وفي موتزيلا فايرفوكس، في سفاري من ابل، في ايدج من مايكروسوفت، وفي براوزرز كتير. لكن اهم حاجة ان احنا نستخدم احدث براوزر عشان ما نستخدمش حاجة قديمة قوي، عشان لغة ال HTML زي ما هنشوف في المحاضرة اللي جاية هي في اصدارات وبتتحدث وبتتغير وفي حاجات حديثة، فالبراوزرز القديمة ممكن ما تشغلش صفحة الانترنت كويس. بنحتاج كمان برنامج تحرير نصوص، برنامج نكتب فيه الكود لكن بدون تنسيق، بدون مش زي برنامج وورد اللي هو بيغير حجم الخط وشكل الخط ولونه او يحط لك صور فيه. لا، احنا نحتاج ممكن نستخدم البرامج البلين خالص، بلين تكست، زي مثلا تكست نوت باد اللي موجود في الويندوز، زي التكست باد بتاع ابل، زي جي اديت او تكست اديت في ابل، وجي اديت في لينوكس. دي كلها برامج بتقدر تكتب فيها الكلام ويتسيف زي ما هو زي ما بتكتبه بالظبط. لكن الافضل ان احنا نستخدم كود اديتور، اي برنامج كود اديتور زي فيجوال ستوديو كود، زي نوت باد بلس بلس، في برامج كتير جدا. انا في الكورس ده بالنسبه لي هستخدم فيجوال ستوديو كود، لكن انت فري ان انت تستخدم اي كود اديتور ممكن ترتاح له. ليه هستخدم كود اديتور؟ الكود اديتور بيدينا ميزتين رئيسيتين. الميزه الاولى ان هو بيعلم لك على الكومبوننتس بتاعت الكود بالالوان، يعني تبقى عارف انه دي تاج، ده نص، ده كومنت، ده مش عارف ايه، يبقى عامل لك كلر كودنج، فلما تبص تقدر تعرف مكونات الكود بتاعك ايه بالظبط. الحاجه التانية، الكود اديتور بيبقى فيه اوتو كومبليت، بيشوف انت غالبا عاوز تكتب ايه، ويقترح عليك ايه اللي ممكن يتكتب في الحته دي، فانت تقول له اوكي، فبيوفر عليك ان انت ممكن تكتب حاجه غلط، ان انت لسه هتقعد تكتب كلمه طويله هو بيقترحها عليك فتقول له اوكي كملها من نفسك، فبيسهل وبيسرع عمليه الانتاج او البرودكتيفيتي بتاعتك. اهم حاجه للمره التانية والتالتة بحذر ما نستخدمش برامج زي الوورد مثلا او اي برنامج بيعمل فورماتنج للنصوص وبيخزن الفورماتنج ده، لانه ده في الاخر هيطلع لك ملف مش HTML، هيطلع ملف باينري او ايا كان المكتوب فيه، لكن البراوزر مش هيقدر يقراه. لما اخلص الكورس ده هبقى انا كواليفايد الايه. كورس ال HTML الون مش هيخليك توتال كواليفايد او بالكامل مؤهل ان انت تشتغل في وظيفة بعينها، لكن هو بيبدأ لك اول سكة او اول خطوة في سكة ان انت تبقى ويب ديزاينر، ان انت تصمم مواقع انترنت. لازم تكون فاهم ال HTML بشكل كبير طبعا، الى جانب CSS وحاجات تانية، لكن ال HTML اساسي. ان انت تبقى ويب ديفلوبر او مطور مواقع او مبرمج مواقع. ويب ديفلوبر سواء كنت في باك اند ديفلوبر او فرونت اند ديفلوبر، فانت كباك اند ديفلوبر يبقى عندك خلفيه عن ال HTML، كفرونت اند ديفلوبر لازم تبقى ملم بكل حاجه في ال HTML الى جانب حاجات تانية معاها، لكن ال HTML هي الاساس زي ما قلنا. لو انت هتشتغل في السايبر سيكيورتي في مجال امن المعلومات، اكتر من 90% امن المعلومات دلوقتي بيبقى ريليتد للانترنت او الويب،
فاساسي ان انت تبقى فاهم ال HTML ماشيه ازاي او شغاله ازاي عشان تقدر تبني عليها بعد كده الباك جراوند بتاعت كل باقي الباك جراوند بتاعت السايبر سيكيورتي. بالنسبه للكورس بتاعنا، ايه الخبرات اللي انا محتاج يبقى عندي قبل ما نبتدي الكورس؟ مفيش اي خبرات في البرمجه مطلوبه اكتر من انت بتعرف تكتب على الكمبيوتر او تشغل الويب براوزر او تسيف ملفات وتشغل ملفات. شكرا ليكم على وقتكم، ويا رب تكونوا استفدتوا من المحاضرة النهاردة. لو في اي استفسار او اي كومنت ما تترددوش ابدا ان انتوا تسيبوه في الكومنتات، وما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم كل ما هو جديد. شكرا ليكم، والى اللقاء في الفيديو اللي جاي ان شاء الله.